خمسينيات القرن الماضي، العالم ينفض غبار دمار الحرب العالمية الثانية باحثاً عن حلول جديدة ومستقبل مختلف، وذلك بعدما كان شاهداً على إنهاء الحرب العالمية بقنبلتين نوويتين من واشنطن، حملت معها حقبة جديدة في تاريخ الحروب والأسلحة الفتاكة. المخاوف العابرة للقارات والرعب من الدول العملاقة دفع العديد من الدول لمحاولة الحصول على القنبلة ذاتها ليبدأ العهد النووي. مشروعاً طموحاً أطلقته واشنطن لتحكم قبضتها على السلاح النووي، لكنها بعد سنوات قليلة قررت توسيع المشروع، وذلك بغطاء أممي: الوكالة الدولية للطاقة الذرية، البحث عن السلام المستحيل. فبراير 2008، مدير الوكالة الدولية للطاقة الذرية محمد البرادعي، وبعدما حصد جائزة نوبل للسلام، يخرج للعالم بتصريح جديد يثير القلق أكثر حول السلاح النووي، فحواه أن الأمن النووي العالمي يتداعى، وأن الكوكب بات عند مفترق حاسم. 150 حالة من اختفاء المواد أو الأسلحة النووية تسجل سنوياً، وليست تلك هي المعضلة، بل أن تلك المواد قد تكون في أيدي عصابات الجريمة المنظمة أو حتى التنظيمات الإرهابية. أكد البرادعي أن قضية نزع السلاح النووي باتت أصعب من السابق. حديث مدير الوكالة جاء في خضم سباق دولي محتدم على صناعة السلاح النووي، وفي ظل عمل الكثير من الدول بشكل سري على برنامجها، وعلى رأسها إيران في الشرق الأوسط. ولكن كيف يمكن لوكالة دولية مستقلة أن تهدد برنامجاً نووياً؟ وهل هي حقاً قادرة على سحب أسلحة وإيقاف المفاعلات؟ ديسمبر 1953، الرئيس الأمريكي أيزنهاور ومن منصة الجمعية العامة للأمم المتحدة يلقي خطاباً يمكن القول أنه سيغير تاريخ الطاقة النووية في العالم، إذ ألقى خطاباً حمل عنوان تسخير الذرة من أجل السلام. وما إن نزل أيزنهاور عن المنصة حتى كانت فكرة تأسيس الوكالة الدولية للطاقة الذرية قد تبلورت بالكامل. في يوليو من عام 1957 صادق الرئيس أيزنهاور على الولادة الرسمية للوكالة، كما أن النظام السياسي لها بني من أفكار الخطاب الذي ألقاه قبل ذلك بسنوات، والذي اعتمده 81 بلداً بالإجماع. فقد تأسست الوكالة باعتبارها منظمة عالمية تهدف إلى تسخير الذرة من أجل السلام، وهو ذات الشعار الذي أطلقه أيزنهاور للعالم. إلا أن الوكالة جاءت تحت إطار الأمم المتحدة، ومنحت الصلاحيات الكاملة للعمل مع الدول الأعضاء في كل أنحاء العالم من أجل الترويج للتكنولوجيا النووية الآمنة والسلمية. تقول المادة الثانية من نظام الوكالة الأساسي: تعمل الوكالة على تعجيل وتوسيع مساهمة الطاقة الذرية في السلام والصحة والازدهار في العالم أجمع، وتسهر وسع طاقتها على ضمان عدم استخدام المساعدة التي تقدمها على نحو يخدم أي غرض عسكري. رغم وضوح المادة بشكل صريح، إلا أنها لاحقاً تحولت إلى الاتهام الأول ضد الوكالة، التي اتخذت من فيينا في النمسا مقراً لها، ثم افتتحت مكتبين إقليميين، الأول بتورونتو في كندا والثاني في طوكيو في اليابان، مع مكتبي اتصال في نيويورك وجنيف. بالإضافة لعدد من المختبرات المتخصصة في التكنولوجيا النووية، تعمل الوكالة على 3 محاور رئيسية هي: تعزيز الضمانات والتحقق، تعزيز السلامة والأمن، وتعزيز العلم والتكنولوجيا. وخلال سنوات عملها الطويلة أسندت لها العديد من الملفات الحساسة على مستوى العالم،
إذ يقع على عاتقها عملية التفتيش والتحقق من المواد والأنشطة النووية للتأكد من عدم استخدامها لأغراض عسكرية. ويأخذنا الزمن لأبرز ملفات الوكالة وأكثرها تعقيداً. تسعينيات القرن الماضي. العراق. أسند للوكالة وبقرار من مجلس الأمن مهمة التفتيش والتحقق من أسلحة الدمار الشامل في العراق. انطلقت عملية التفتيش بموافقة عراقية كاملة، إذ تم فتح الطريق أمامهم وأعطي لهم الحق بالتفتيش في أي مكان يرغبون به. إذ أكد الرئيس السابق لهيئة الطاقة الذرية العراقية فاضل الجنابي أن بعثة الوكالة سمح لها بتفتيش حتى مكتب رئيس الجمهورية صدام حسين حينها، مع توفير كامل الحماية والمرافقة لهم، وذلك كون قرار الموافقة على عمليات التفتيش كان قراراً سياسياً من حكومة العراق. في بداية عمليات التفتيش لم يعثر على أدلة أو وثائق تشير إلى وجود أسلحة نووية، لكن البعثة عثرت بعد ذلك على تقرير عام عن الطاقة الذرية كان محفوظاً في قبو مبنى نقابة العمال في بغداد. أوضح العراق حينها أن التقرير حفظ مع وثائق عامة وأوراق علمية أخرى في ذات المكان لحمايته من القصف الذي استهدف العراق عام 1991، حيث كانت الدولة توثق كل شيء بالتفصيل. مع ذلك عطلت لجان التفتيش في جميع المعدات التي عثر عليها في ذات المكان خوفاً من استعمالها في تطوير السلاح النووي، حتى جاءت الضربة الأولى ضد الوكالة، وذلك في نوفمبر من عام 1998 عندما قرر العراق وقف التعاون مع لجان التفتيش التابعة للوكالة، وقال أن السبب عدم جديتها وتزييفها للحقائق التي كانت ترفعها لمجلس الأمن. في ذلك الوقت كانت اللجان قد قامت بأكثر من 250 مهمة تفتيش، واتهمها العراق أخيراً بالتجسس على الدولة لصالح جهات إقليمية. ومع ذلك عادت اللجان لعملها بعد مفاوضات مطولة، وذلك في أواخر عام 2002، ليقدم محمد البرادعي إحاطة إلى مجلس الأمن قال فيها أن الوكالة لم تعثر على أي أدلة تؤكد استئناف العراق تطوير برنامج الأسلحة النووية، ومؤكدا أن المشروع أوقف منذ بداية التسعينات. ديسمبر 2003. إيران. وافقت إيران على التعاون مع الوكالة الدولية للطاقة الذرية، وذلك بعد سنوات طويلة من عملها على برنامجها النووي، حيث باتت إيران مطالبة بإرسال تقارير دورية للوكالة والسماح لمفتشيها بالوصول للمواقع النووية. وكان الاتفاق من ضمن مفاوضات النووي الإيراني التي تمت بين الحكومة الإيرانية وعدد من الدول الغربية. عامان من البحث والتدقيق. أكدت بعدها الوكالة العثور على آثار لليورانيوم عالي التخصيب، والذي يستخدم في صناعة الأسلحة النووية. وبعدها بعام اقترح محمد البرادعي رئيس الوكالة حينها صفقة لحل أزمة إيران النووية، إذ عرض عليها التخلي عن برنامجها لتخصيب اليورانيوم واستبداله بمنشأة رائدة على نطاق صغير، مع الحق لها باستيراد الوقود النووي من روسيا. لكن إيران رفضت التخلي عن تخصيب اليورانيوم، وخرج رئيسها في العام ذاته ليؤكد نجاح عمليات التخصيب ويعلن انضمام بلاده إلى النادي النووي. ومنذ ذلك الوقت وحتى الآن استمرت عمليات التفتيش من قبل الوكالة، والتي لم تخلو يوما من التعقيدات والعوائق التي وضعتها إيران، بالتزامن مع استمرار المفاوضات الدولية على البرنامج، ما حد بشكل كبير من عمل لجان التفتيش. إلا أن آخر التقارير الصادرة عن الوكالة قالت وبشكل صريح بأن صناعة إيران لقنبلتها النووية هي مسألة وقت ليس إلا، وهو الإعلان الشبه رسمي لفشل الوكالة بثني إيران عن برنامجها النووي. تضم الوكالة الدولية للطاقة الذرية اليوم 175 دولة حول العالم، وتعمل كمنظمة دولية مستقلة ذات صلة بمنظومة الأمم المتحدة.
حيث تقدم تقريرا سنويا للجمعية العامة للأمم المتحدة، بالإضافة لتقارير عند الضرورة لمجلس الأمن الدولي. تهدف الوكالة اليوم بشكل رئيسي للتسويق لاستخدامات النووي بالطرق السلمية، بالإضافة للمساعدة بنزع السلاح النووي عالمياً وخلق ما يسمى بالسلام النووي العالمي، لتكون بذلك اللاعب الرئيسي في تخفيف أي توتر نووي حول العالم، وذلك بغطاء أممي، وذلك في ظل توتر نووي حقيقي يعيشه العالم اليوم، خصوصاً في القارة الأوروبية مع الولايات المتحدة، إذ يهدد بوتين اليوم بنشر السلاح النووي الروسي بدول جديدة، وتهدد واشنطن باستخدام أسلحتها إن لزم الأمر. فهل ستكون الوكالة قادرة على نزع فتيل الحرب النووية؟